فيقول وليد فارس: هل أبكي عليك أيا زينب أم أبكي على طفل يلعب؟ قتلوه فما عرفوا هاجر أو عرفوا علاء أو مصعب. هل أخلع قلبي وأدهسه من شدة ما ذاقت زينب؟ هل أمشي على جمر صارخ؟ هل أمشي على جمر صارخ أم أشنق روحي لكي تشعر بشيء قد مر عليها بجسد قد كان يعذب؟ يا من سمع بزينب فظل على أرض يمشي، أو ظل على الصف الآخر المترددون ظنا أن النار تجنب. فتاة ما وصلت ل20 عرفت كل هموم العالم، ذاقت كل سموم المتسخين. يا صاحب أموي الشام، عن زينب ماذا ستقول؟ وأي منام ستحلم فيه؟ هل دبابة كانت تركب؟ عذرا زينب، عذرا زينب. عفوا يا من عني ستسمع عفوا، إني أخذت العهد لزينب أن أنتقم من السجان، أن أنصر من كانت يوما خابية من طهر يشرب. هل حقا عاش الإنسان؟ هل حقا بشري يبقى إن ماتت قصة زهرتنا؟ هل حقا دفن الجثمان؟ لحظة لحظة، إني أحس بمولد زينب، إني أحس بمولد زينب. مولد زينب هو بقاء هذه الثورة بسلميتها، بقاء حمص صامدة رغم الحصار، وأحياء حمص رغم الحصار. كأني بحمص تقول، وأنا اسمح لي بكلمات إضافية، وكأني حمص تقول ما قاله الشاعر: تابع طريقك يا أخي مثابرا، مهما تكن في دربك العقبات، تابع طريقك يا أخي ولا تهن، فالنصر عزم صارم وثبات. تابع طريقك يا أخي ولا تهب، فالموت في درب الجهاد حياة. تابع طريقك فالنكوص مذلة، والذل من أجل الحياة ممات.